يما البنات يسألوك متابعاتي شلون تصير ال crispy rice؟ شنو crispy rice؟ الحكاكة. يا الحكاكه، احنا نصيح لها الحكاكه. الحكاكه اكلتنا المفضله، غير انت ما تحبينها ويا تمن العنبر. حبيتها على مود تشوفها بنية تقول شلون نسويها حجية؟ شو القضيه؟ شو الرادي هي حبيبتي؟ اول ما تنقعين التمن ورا ربع ساعه، لا تبزلينه، هيك تطبيق. تخلين الدهن وكثري، ويا حبذا لو كان دهن حر تحبينه اكو، فتخلين الدهن. بعدين تذبين التمن فوقه. والملح، وما تقلبي اطلاقا. الى ان ينشف المي. على السريع جيبي المهداره، تجيبين المهداره وما تقلبينها نهائيا. جو المهدارة، أول ما نار قوية جو المهدارة، بعدين قلليها ساعة، ساعة ونص، غير تلوق لها الوجه.